فيلم سجين، الفيلم الغني عن التعريف، الفيلم اللي داير ضجة حاليا واللي كلشي كيحضر من المشاهدة ديالو واللي الأغلبية منكم كنظن باللي غادي يكونوا عارفين ولا سامعين عليه. المهم ما نطولش عليكم، like، comment، واحد الاشتراك الا كنتي مازال ما مشتركش، ونبداو. الفيلم كيبدا بمشهد الساحر كيكتب على شي طلاسم وشي تعاود على شي ورق اللي باينين قديم، وكيتمتم بشي كلام اللي باين انه كله سهل وما كيفرش من داكشي من الهضرة ديالو حتى شي حاجة، وكيفزك داك الورق وكيحرقو بالنار وكيقرا شي صوره واحدة اخرى ديال شي بنت كيحرقها حتى هي بالنار، وهذاك المكان اللي فيه هو بحد ذاته كله كيخلع، وهو جالس كيقرط في شي اعين وكيوخز شي ابر ولا ما عرفتش شنو كيخز في هذوك الاعين هذوك. وهذا المكان كما قلت لكم بحد ذاته كيخلع، عامر باعضاء الحيوانات اللي مليوحه في اي بلاصة، والضوء اللي قليل اللي ما باينش، الضوء خافت، وعامره بالديدان وبتمتمات مايو باصوات اللي غريبة، وهو جالس كيعقد وكيتمتم بشي طلاسم في وسط ديك الظلمة، وكيرسم على شي شكل على واحد الدار ديال البنت، باينة انها بنت غير من داك الشعر اللي باين انه هو كيخوي عليها بداك الاناء ما داك الماء هذاك، وغادي يخز بزاف ديال الابر في هذا القلب ديال هذا الحيوان هذا. وكيبانوا لينا جوج بنات داك الكوخ اللي قديم، الكوخ ديال الساحر، الكوخ ديال هذاك الساحر نيت، كيتسناو في داك الساحر على ود شي غرض اللي غادي يقضي عليهم. ومن بعد غادي تبان لينا واحد المرة اللي كتطلع عليهم واحد الشق، وغادي تتم جاية لعندهم، غتدخل عليهم وغادي تعطيهم جوج ديال الحافات، قالت لهم غطيو راسكم، غطيو شعركم وتبعوني. المهم هما ناضوا تم متابعينها وهبطوا معاها وجلسوا قدام داك الساحر هذاك، بدا كي زعما وكيدعي شي ادعية اللي ما مفهوماش، بدا كيسولهم على شنو سميتها، سول البنت اللي جاية عنده بالاخص، لحقاش الاخرى هي صاحبتها، غير غادي نعرفوا في التالي بلي بنت خالتها، سولها على سميتها وهو كيشعل في دوك المجامر اللي قدامه، وقال لها شنو الحاجة اللي جابتك لهنايا، قالت ليه بغيت نعرف ولد عمي واش ايتزوج بيا او لا او لا ما غادي لا يتزوج بيا لا حتى شي حاجة، ولات قالت له بلي انا راه déjà حامله منه، وقال لها واش جبتي اي حاجة الاثر منه او لا اي حاجة اللي كتنتمي ليه هو، جبدات ليه واحد الصورة ديالو وعطاتها ليه، وجبدات شي فلوس مداتهم له، بدا كيقرا في شي طلاسم وكيشغل في داك المجمر وكيحط شي بخور وشي اعشاب اللي ما عرفتش شنو هما، وهي تبدا تهضر البنت اللي حداها، البنت اللي جايبه معاها واللي هي بنت خالتها نيت، وبدات كتهضر وقالت لها بقات عليها من الاحسن انك تبعدي منه، خيروش ما غادي لا يتزوج بيك لا حتى شي حاجة، ودارت عندها بوجه اللي كيخلع واقتربت منها وقالت لها الاقتراب ديالك منه باب الجحيم ليك، الاقتراب ديالك منه باب الجحيم ليك. قال الساحر هادشي اللي كاين وهادشي اللي كان خاصك تعرفيه، وها انت عرفتي كلشي، فيمكن لك تمشي دابا. وغادي نرجعوا لاحداث الفيلم اللور قبل ما يطرى هادشي هذا كامل، قبل ما كاع ما يطرى هادشي هذا اللي شفتو دابا، رجعوا لواحد الدار اللي مقيوم فيها واحد العيد الميلاد، العيد الميلاد ديال البنت ديال محمد اللي هو الرب الاسرة ديال هاد العائلة هادي اللي هو هذا مول الازرق. فبالنسبه ليه كاينه هنايا، كاينه هاد المراة هادي الشيبانيه مين مرت محمد اللي هي اصلا مشلوله من فترة اللي طويلة، وهذه هي البنت ديالو اللي ما كتشوف، البنت ديالو عمياء، فاصلا تزادت عمياء بالنظر اللي ما كتشوفش فيه، وهذه البنت هذه هي اللي كانت عند داك الساحر هذاك، وهذه هي اللي غادي نعرفوا بان هذا هو ولد عمها اللي مشات سحرات له عند داك الساحر هذاك، وهي حامله منه دابا. فداك الشيء علاش كدير هادشي هذا، وهو ما يمكنلوش، يعني قال لها ما يمكنليش نتزوج بك لحقاش انا مزوج وعنده اسره déjà، عنده مراة وعنده البنت اللي وريتكم اللي هي هذه موراها، البنت اللي ما كتشوفش، والزوجة ديالو والام ديالها اللي ساكنة معاهم، هما ساكنين بربعه بهم في ديك الدار هذيك. فهي هذيك ما لقات ما غادي دير، وهي يعني حامله، مشات كتعيط لصاحبتها ولا هي اللي مشات معاها عند داك الساحر هذاك، مشات معاها وهي ولات مشات عند هاد محمد هذا البلاصة فين خدام، هو بقى يعني هو وياه في الهضرة، فصافي بقاو كيتغاوتو تمايا، بقاو كيدابزو، وهو واحد هي غادي تهز واحد الجنوي واحد باش وتبقى تهددو به، هو غادي يخاف على راسو، غادي يبقى يهديها بلاتي نتفاهموا، واحد شوية غادي يبقى يشوف الناس بانهم تيشوفوا فيه، فغادي يزرب عليها، غادي يبغي يدفعها وهي غادي تطيح، فمع ديك الطيحه هذيك غادي تبدا تنزف، غادي تنزف واحد النزيف اللي شديد. فتمايا غادي يطيح لها داك الولد اللي هي حامله به. فهو غادي يشوف داك الخدام اللي معاه جاي كيطل كيقول له شنو طرا شنو طرا. فهو غادي يهز واحد الدلو اللي عامر بالدم والاعضاء ديال دوك الحيوانات اللي تيذبحوا معه، هو بحكم هو جزار، وغادي يخويه عليها، باش تبان بانها غير تهرق عليها داك الشيء. وغادي يهزها وغادي يعيط لواحد صاحبه وغادي يديوها للطبيب. فكيديوها للطبيب صافي، غادي يجي هو عندها من بعد ما فاقت، من بعد ما صافي الدري طاح ليها، غادي يجبد شي فلوس وغادي يمدهم ليها، غادي يقول لها زعما بحال عطاها الاجر ولا ما عرفت شوية. غادي تعصب عليه، تمايا، وغادي تبدا تغوت، وغادي تبدا تجيها واحد الحالة اللي ما كيوصفهاش الكلام ديال الانسان. وهنا غير رجعوا للمشهد ديال محمد وهو ناعس، فغادي يحلم ببنته جات لعندو في داك الليل هذاك وهو ناعس، وغادي تمد ليه يديها، ويديها فيهم جوج الاعين اللي مقلوعين من الراس ديالها، هي عينين ديالها متجوفين. وغادي يفيق مخلوع، غادي ينوض من بلاصتو، غادي يمشي يطلع على البنت ديالو في البيت ديالها، غادي يدخل عندها، غادي يبدا يهضر غير حداها تمايا وهي ناعسه. فهنا غادي نكتشفوا بانه هو اللي كان السبب النهار الاول فاش مرته بغات تولد قبل من الوقت، كانت يلاه عندها 7 شهور في الحمل ديالها، وقالت له بانني راه جيني داك المخيط الولادة، هو قال لها راه ما كاين والو، راه غير الم وفايت، وخلاها ومشى يخدم. وهي من بعدها مشات للطبيب وولدات هاد البنت هادي على 7 شهور، وبسبب داك الولادة وبداك التعطال اللي تعطلات وما مشاتش للطبيب في البلاصة، فهاد البنت هادي فقدت العينين ديالها، فتزادت ما كتشوفش. بهذا السبب هذا هو باقي حاسب بانه هو اللي كان السبب، وصافي باسها ورجع لبلاصتو. وهنا غادي يرجع بينا المشهد لعند الساحر اللي ولات مشات عنده ديك بنت عمت هاد محمد هذا اللي طاح ليها الولد. ولا مشات عنده دات ليها الذهب ديالها كامل، قالت له انا بغيتو يتدمر، بغيت الاسرة ديالو تتفرق، انا اللي بغيت نديه. فالساحر قال له واش متاكدة مع هادشي هذا اللي كتقولي؟ فالمراه دار عند ديك المراة اللي معاه، قال لها زعما واش ندير لها هادشي هذا اللي باغا ولا لا؟ فقالت له صافي، عطاتو الموافقة. فهو قال لي غادي تجيبي لي اثار من الشخص اللي باغا. قالت له انا باغي ندمر المراة ديالو، كاع اللي كيجيها. فقال لها خصك تجيبي لي اثار من عند ديك المراة هذيك، الاثار اللي ديالها باش تدمر، راه عندي الشيطان او الجن اللي قد هاد المهمة هذه، فغادي يدمر اي واحد كيجي مولات الاثار اللي غادي تجيبيه ليا. فهي صافي قالت ليه صافي واخا غادي نجيب لك هاد الاثار هذا، وخلات له داك الذهب هذاك وناضت. فهنا الساحر كيأكد عليها، كيقول لها بان راه صاحب الاثار او مول الاثار اللي غادي تجيبيه راه ما غادي يبقى منه حتى شي واحد اللي كيجي، حتى شي واحد من الناس اللي ديالو ما غادي يبقى. قالت له انايا ما تيهمنيش يطرا فيهم اللي بغى يطرا. فصافي هنا الساحر ناض كيقرد شي حيوانات اللي غادي نعرفوا التالية بقرة، وجبد داك الاحشاء ديالها حطهم في واحد الاناء، هز داك الراس ديال ديك البقرة هذيك، فهزها كيقدم باش يقدم داك القربان لهذاك الجن او لهذاك الشيطان اللي قال لها غادي يقضينا المهمة. فخصو يقدم ليه واحد القربان وحتى يوافق هذاك الشيطان بداك القربان ويقبل داك القربان منهم، فعاد يمكن لهم يعطيوه الامر ديال انه يدمر ديك العائلة. وهذا الشيطان هذا كيدمر العائلة في ايام اللي وجيزة، في ايام اللي ما كطولش بزاف. وغادي ننتقل بين المشهد اللي عند محمد المحل الجزاره ديالو، كما قلت لكم هو يعني خدام جزار، خدام في داكشي ديال اللحم وكذا. فالمشهد غادي ينتقل بينا للدار ديال محمد نيت. غادي نلقاو ديك بنت عمتو جاية عنده للدار، كتدق، دخلت لعند المراة ديالو، صافي دخلت جلسات معاهم، بقات كتشرب معاهم القهوة وكذا. واحد شوية قالت لها غادي نوض غادي نمشي للحمام، نقضي غلط ونجي. المهم ناضت هي، فصافي هي شيرات لها جهة الحمام، قالت لها صافي واخا. فصافي هي ناضت مشات لداك الحمام، دخلات مع الدخلة بقات كتقلب على اي حاجة اللي تقدر ديها لداك الساحة اللي كان طلبها منها. قال لها شي اثر شعر ولا دم اولا شي طرف من شي ثوب ديالها، من شي لباس ديالها، وشي صوره ديالها، وشي حاجة بحال هكا، يعني اي حاجة. هي بقات كتقلب، لقات في المشطه الشعر ديالها، فصافي شداتو. جمعاتو في واحد الورقه، طوات داكشي هذاك وضرباتو في صاكها. فصافي هي واحد شوية بقات كدور في بلاصتها، بقات كدور تقلب. صافي غادي تبان ليها واحد الكتانه فيها الدم ديال هي. صافي قالت يعني راه كاينه غير هي المراة الوحيدة اللي كاينه هنا، فالاغلبيه غادي تكون ديالها. ما فكرتش بزاف، صافي هزتها كيبان لها فيها الدم، صافي فرحات، جمعات داكشي عاوتاني في شي ورقة واحدة اخرى، صافي ضرباتو في جيبها وخرجات. صافي سلمات عليهم، قالت لها غادي نمشي عندي شي غرض. صافي سلمات عليهم السلام سلام، صافي وشدات الطريق ديالها. ومع الطريق وهي غاده، صافي البنت دخلات تمت هي غاده مع جات مع محمد نيشان في الطريق اللي هو رب الاسرة كما راكم تعرفوا دابا. جات معاه في الطريق، قال لها انت شنو كديري هنا، شنو داك للدار ديالي، شنو هادي. قالت لي زعما راني جيت غير نشوف البنت ديالك عادي، بحكم هي كانت كتبغي ديك البنت اللي ما كتشوفش واخا هكاك. صافي خلاتو ومشات. وغادي ينتقل بينا المشهد لعند الساحر اللي كتمشي عنده هاد بنت عمة محمد. هذا غادي تبان بنت عمتو شدات التصويره ديال المراة ديالو، عطاتها لداك الساحر هذاك، وجبدات ديك الكتانه اللي فيها داك الشعر، والكتانه الاخرى اللي فيها داك الاثار ديال الدم هذاك. شد داك الساحر ديك التصويره وداك الكتانه اللي فيها الشعر، شاف فيها وهي تمدلو الاثر الاخر اللي لقات في التالي. شدو تا هو حلو، بدا كيقلب فيه، لقى الاثر ديال الدم هذاك. قال يعني صافي تا هو قال له يعني دابا المشكلة ديال الاثار تحلات. فهذا هو المشكل اللي كان عندنا الاول. طلب في ديك المراة قال لها نوضي جيبي لي شي حاجة. ناضت جابت له واحد الاناء ولا واحد الدلو فيه الماء. فصافي هو شد ديك الكتانه اللي فيها داك الدم هذاك، بدا كيحلها، وشاف في ديك ختنا قال لها واش متاكدة من هادشي اللي راكي باغا ديري؟ راه هادشي ما فيهش رجعه، ما فيهش رجعه للور نهائيا. هي قالت لي فصافي واش ديك الكتانه بدا كيحلها بواحد ال ciseaux او بواحد الاله حادة، بدا كيحلها باش يخرج منها داك الدم اللي فيها يابس، بقى يحشيه في داك الاناء اللي جابت له ديك المراة، حتى كيطلق داكشي في هذاك الماء هذاك. فصافي بقى كيغطس داكشي في الماء، وشد ديك الورقة اللي فيها التصويره ديالها، اولا التصويره عفوا فيها التصويره، بدا كيكتب عليها شي طلاسم وحشاها في داك الاناء اللي مطلوقه ديك اللي مطلق فيه داك الدم ديال ديك الكتانه اللي كان فيه الدم. فغطسها في داك الاناء مزيان حتى ولات التصويره ولات حمراء بالدم. فاش ديك التصويره وبنفس الاله الحادة بدا كيقطع في ديك التصويره طرف بطرف، فرقها كاملة. بدا كيقطع الطرف كيحطو، كيقطع الطرف الثاني كيحطو، كيقطع الطرف الثالث وكيحطو. صافي تقطع ديك التصويره كاملة، وهي ديك بنت عمتو جالسة كتشوف في داكشي اللي كيدير. هو هز اعضاء من هذاك الحيوان اللي كان ذبح قبل، او ديك البقرة اللي كان ذبح قبل، غطسهم في هذاك الدم هذاك، شدهم بقى يلويهم على ديك العود او ديك الكتانه اللي في هذيك التصويره ديالها، باش يقدمها كقربان لذاك الشيطان اللي غادي يدي لهم ديك المهمة. فغادي تشوف بان الدعوة غادي تبقى داك البيت اللي فيه هما غادي يبقى يتزعزع، وغادي يبقاو تسمعوا شي اصوات اللي غريبة، اصوات اللي مجهده، اصوات اللي راه بزاف. هو كيقرا شي طلاسم كيقول لها عاودي مورايا. فهز يديه وهز داك اللحم هذاك، وبقى داك المكان اللي فيه هما بغى يريب داك المكان اللي فيه هما، وهو هز يديه وسما في داك اللحم هذاك. حتى واحد اللحظة غادي داك اللحم هذاك وداك العود اللي كان شاد داك اللحم هذاك غادي يتقسم وغادي يتجر طرف من داك اللحم هذاك. فصافي هو داك الساحر غادي يفرح، غادي يضحك باللي بان القربان ديالهم تقبل. صافي قال له بان القربان ديالهم تقبل. فصافي هو غادي يشد داك اللحم غادي يعطيه لديك المراة، غادي يقول لها قرضي مع ديك التصويره هذيك نيت قرداتو. فصافي قردات داك اللحم مع ديك التصاور وعطاتو لواحد الكلب عندهم تمايا. فصافي ديك الكلب بدا كيشمشم في داك اللحم وبدا كياكل فيه، بحكم غادي ياكلو به بداك التصاور اللي فيه، بحكم كاين دامج الريحة ديال اللحم مع دوك التصاور هذاك. فصافي قال لها الامور ديالك غادي تتم، والبيت ديالهم غادي يتدمر نهائيا، غادي يتدمر باللي فيه كامل. فغادي يبان المشهد الثاني في الدار ديال محمد نيت. محمد مجبد في بلاصتو ناعس بحكم كان الليل، والمراة ديالو جالسة كتصلي، مع غادي تسالي الصلاة غادي تسلم السلام عليكم السلام عليكم. غادي يبان واحد المشهد اللي غريب، مشهد ديال ديك الراس ديال ديك البقرة. ديك البقرة غادي يطيح عليها من الفوقه، غادي يطيح عليها من الفوقه، وهي غادي ترعب وغادي تبدا تغوت، غادي تبدا تغوت بداكشي اللي عطاها الله من جهد. وغادي تبدا تشوف في السطح، غادي يبقاو يبانوا ليها دوك الاعضاء كاملين ديال ديك البقرة طايح، كيطيحوا عليها من السما، والدم وكل شيء كيطيح عليها من السقف ديال ديك الغرفة اللي فيها هي. غادي يسمعها راجلها كتغوت، غادي تمشي عندها كيجري، غادي يشدها: مالك مالك؟ يلقاها كتغوت، كتقول له: شوف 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 هادشي هذا اللي طاح عليا من الفوق. هو بقى كيشوف، ما كيفاش، ما كاين حتى شي حاجه. هي صافي طلت، حيدت يديها، طلت الفوق، طلت لتحت، قالت له، وبقات كتحلف له: اقسم بالله الا كان هنا شنو كان وشنو كان وشنو. قال لها: ما يمكنش. قال لها: راكي غير عيانه ولا شي حاجه، وهادشي هذا اللي كديري فيه زعما راه ماشي ديال مرا كبيرة بعقلها زعما. صافي، وغادي ينتقل بين المشهد، نفس المراة شاده واحد المونيكا، كتقطع من الشعر ديالها، كتقطع من الشعر ديال ديك المونيكا هذيك اولا ديك الدمية هذيك، كتقطع من الشعر ديالها وكتشد هذاك الشعر هذاك، كتشدو، كتجمعو في يديها وكتاكلو، كتاكل داك الشعر ديال ديك الدمية هذاك. بدات كتاكل في داك الشعر، وواحد شوية غادي تبان بانها كتقطع حتى من الشعر ديالها هي، كتقطع من الشعر ديالها هي وكتاكلو. هانتوما كتشوفوا كتقطع من الشعر ديالها وكتزيد على داك الشعر ديال هذاك الدمية هذاك وكتاكلو. غادي تبان بدات كتقيا، بدات كترد هذاك الشيء بواحد المشهد اللي مرعب، بواحد المشهد اللي غريب، بواحد المشهد اللي ما يقدرش يتصورو عقل بشري. وصافي بدات كترد هذاك الشيء هذاك، وغادي ينتقل بين المشهد اللي واحد اخر. غادي يزنا الفيلم عند هاد البنت هذه اللي جالسة كتاكل الشعر وكترد داك الشيء. المشهد ديال بنت عمة محمد جالسة كتشوف ومقابله الدار ديالهم من برا وحاضيه شنو طاري، وكتاكد واش داكشي اللي قالها الساحر واش طاري او لا. فصافي طلات، سمعت الغواس ديالها في الاول بانها جالسة كتغوت وكتاكل داكشي هذاك. وغادي نشوفوا بان حتى هي غادي يبداو يطراو لها شي احداث وغيطراو لها شي حوايج اللي غريبة من داك السحر هذاك اللي déjà دارت لديك اختنا هذيك. فتا هي براسها غادي تنعس، ما هي تبقى تتكلم، ما غاديش يديها النعاس. فصافي غادي تمشي، غادي تولي تبغي تشعل الضو، فغادي تشعل الضو، غادي تحس باللي شي واحد ناعس موراها. فغادي تمد يديها، غادي تشعل الضو، وغادي غادي تخلع، غادي تحس بشي حاجة موراها، غادي تردد باش تطل موراها، غادي تقلب بشوية باش تطل وتعرف شنو موراها ولا شكون اللي موراها. كتنفس بخلعه، غادي تدور، غادي تلقى شي واحد اللي مجبد مع جنبها. هي حسب لها ديك بنت خالتها اللي ساكنة معاهم. فراه غير هي مدت يديها بشوية ومتردده باش تشوف واش هي ولا ماشي هي. une fois غادي تقيسها، غادي داك الشخص اولا ديك اللي حداها غادي تقلب بواحد الوجه اللي كيخلع، وجه اللي كله رعب. فغادي تخرج هي كتجري هاربه. غادي تلقى بنت خالتها واقفه، غادي تقول لها: كان شي شخص، كان شي واحد ناعس هنايا حدايا. فغادي يطلو، ما غادي يلقاو حتى شي حاجه. وغادي يردنا المشهد للمرض ديال محمد، جالسة كتصلي مرة اخرى. صافي وهي كتصلي غادي تم طالعه عندها البنت ديالها، غادي تجيها الردان عاوتاني، غادي تبدا كتبدا ترد داك الشيء اللي واكله ولا داك الشيء اللي déjà كلات. غادي تبان البنت ديالها ديك اللي ما كتشوفش طالعه في الدروج بشوية حتى توصل لعندها، لقات ما كترد. وغادي تبان المراة ديال محمد كترد الدم، كترد الدم. هادشي في الليلتين، في جوج الليالي من بعد ما سحرت ليها ديك بنت عمتها اولا بنت عمت الراجل ديالها عند داك الساحر هذاك. فلحقاش الساحر قال له المدة ديال التدمار ديال البيت ديالهم هو 5 ايام اولا 4 ايام بحد اقصى. غادي ينتقل بين المشهد، الام ديال مرت محمد كتغسل لها، وغادي شوية غادي تبدا تخنق فيها، ما غاديش تحس براسها وهي كتخنقها. وفي اخر لحظة غادي تحيد يديها وغادي تبدا تبكي وغادي تبدا تطلب السماحة من امها. فصافي غادي تهز داكشي وغادي تمشي بحالها، غادي تمشي للكوزينه، غادي تبدا تحرك في داك الاناء اولا في داك الاكل اللي جالسة كطيب اولا في ديك الشوربة اللي جالسة كطيب. غادي تمشي للطابله، غادي تبدا توجد في الطابله. واحد شوية غادي يبان الباب ديال البيت ديال الام ديالها كيتحل بوحدو، وبحكم الام مشلله فما ما غاديش تقدر تنوض باش تحل الباب. وغادي تبان بان الام برغم داك التشلال اللي مشلله نايضه كتمشى بزز، بحكم انها ما تمشاتش كاع المدة اللي طويلة، وباين انها ماشي هي اللي كتمشى، باين ان شي حاجة كتحكم فيها وكتمشيها. غادي تبان المراة ديال محمد جالسة كتقضي في شي غرض، فغادي تبان الام ديالها هزات داك الاناء اللي كان كيغلي اللي كانت كطيب المراة ديال محمد، وغادي تهزو وغادي تصبو على الراس ديالها، والبنت ديالها كتشوف، غادي تبدا كتغوت لا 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 ما ديريهاش لا لا، وغادي تبدا كتغوت صافي. الام غادي تبدا كتخوي داكشي على راسها حتى غادي تطيح على الطول ديالها، على الوقفة ديالها، ومحروقه وكتلقى نفساتها الاخيرة كتموت. فصافي يعني صافي ماتت. غادي يجيو الناس يبداو يعزيو المراة، البنت ديال هاد المراة هادي. فهذا اول شخص مات بالنسبة لهاد العائلة هذه، هي الام ديالها، وهو كما قال لها الساحر. فغادي يبقاو يموتوا واحد بواحد حتى ما يبقى حتى شي واحد اللي كيجي من العائلة ديالها كامل. فصافي جاو الناس كيعزيو وبداو ناضوا كيصليو على صلاة الجنازة، بحكم هما في بلد اسلامي وهما مسلمين، كيصليو صلاة الجنازة، الرجال قدام والعيالات اللور. فواحد شوية غادي تبان بانهم سالاو صلاة، سلموا صافي، يعني مع التكبيرة الاخرى سالاو صافي، غادي يقولوا السلام عليكم السلام عليكم. غادي تبان المراة ديال محمد، المراة ديال محمد ما وقفت على داك التابوت ديال امها بواحد الوجه اللي كيخلع، غادي تعرض داك التابوت وغادي تهز داك التابوت وغادي تقلبوا عليهم تمايا. فهم غادي يبقاو مصدومين من هول المنظر، وهي جالسة كتغوت وكتعوج. فصافي الفقيه عرف بان فيها شي حاجة، قالوا شدوها شدوها، وهما غادي هو يبدا يهضر معاها، عرف بان متلبسها شي حاجة. وهذه البنت ديال عمة محمد، بنت عمته، كتشوف في داكشي اللي طاري في المراة ديالو وفرحانه، ورفقيه غادي يبدا يقرا عليها شي ايات وشي ادعية باش تهدن، وغادي يجر منها داكشي هذاك. وديك بنت عمته كتشوف وفرحانه بداكشي اللي كيطرا فيها. فصافي غادي تبدا ترجع للحالة الطبيعية ديالها مرات محمد، غادي يبدا يقرا عليها عاوتاني مرة اخرى. صافي غادي تهدن وغادي يعنقها محمد، وغادي يبدا يمسح لها على راسها، وغادي صافي غادي يردوها، غادي يجلسوها في واحد الجهة، غادي تشدها وحده من الجارات ديالها، وغادي يبدا كيعاود الفقيه الزوج ديال هاد المراة هادي اللي هو محمد، بانها راها ممسوسه او لا راه déjà سحر لها شي واحد، سحر لها شي واحد، السحر اللي صعيب، السحر اللي ماشي ساهل. وغادي يبدا يعاود ليه على شحال من قصة دازت وشحال من حاجة اللي عارفها هو على هاد السحر وعلى هاد الشيء هذا اللي طاري لمرتو. فغادي يقول ليه يقول ليه déjà راه شنو عاودات لي وشنو قالت لي وشنو قالت لي. فصافي غادي يديوهم هذيك المراة يدفنوها، الام ديال مرت محمد نيت. فصافي غادي يديوها يدفنوها، غادي يرجع محمد للدار ديالو. فصافي غادي يبقاو تمايا جالس، غادي يبدا يسمع شي اصوات اللي غريبة، غادي يبدا كيتصنت وكيحاول انه يعرف مين جاي الصوت. غادي يتم هابط للطابق التحتاني، فمع غادي يتم هابط في الدروج غادي يبانوا ليه بزاف ديال النساء، بزاف ديال العيالات جالسين على شي جثة اللي مجبده في الارض، وجالسين كيقوموا بشي طقوس اللي غريبة، وجالسين كيدوروا في راسهم تمايا وكيقولوا شي كلام اللي غريب. وغيتم هابط غادي يطيح في الدروج، مع غادي يحل عينيه، غادي يلقى راسو في البلاصة ديال ديك الجثة هذيك اللي كانت مجبده تمايا. غادي يبدا يدور في عينيه على دوك النساء هذوك، كيشوف فيهم كاملين وهو في وسط ديك الكفن، ما قادش يتحرك، ما قادش يدير حتى شي حاجة، بقى كيشوف كل وحده برعب وكيدور عينيه وباغي يتحرك وما قادش يتحرك، كيدور عينيه هكا وهكا وهكا، ما قادرش يتحرك، عيا ما يقاوم باش يتحرك ولكن والو. شوية غادي تقرب ليه وحده من هذوك النساء، غادي يبدا عليه، غادي تموتوا كاملين، فهذا الجزء الاول، وغادي نحط لكم الجزء الثاني في اقرب وقت ان شاء الله. فبحكم ما كنلقاش الوقت باش نمونطي الفيديوهات وباش نسجل الفيديوهات، وحتى البلاصة فين نسجل ما كاينش، فالاغلبيه ديال البلايص فيهم الصداع. وما كنلقاش الوقت باش نسجلهم غير الليل، والليل ما تنبقاش بزاف بحكم كنخدم بالنهار. فهذا هو المشكل اللي علاش كنتعطل في الفيديوهات. وهذا ما كان. واي واحد باقي كيتفرج على هاد اللحظة هادي خلي معاك واحد ال like، ولا كنتي مازال ما مشتركش اشترك، خلي واحد الاشتراك في القناة هادي، واحد ال comment قول لي شنو بغيتو نعاود لكم في قصص وحدين اخرين من غير الاجزاء اللي باقيين في هادي والجزء ديال الفيديو اللي سبق هذا. وهذا ما كان، وشكرا لاي واحد كيتفرج على هاد اللحظة هادي، و peace.